Bonjour. Dans la vidéo d'aujourd'hui, je vais faire une analyse des chapitres 29 et 30 de Candide ou l'optimisme. Dans un premier temps, vous avez là les deux résumés des deux chapitres en arabe pour vous faciliter, bien sûr, l'accès au sens. Le chapitre 29, on passe à l'analyse. Donc, le chapitre 29, il est constitué de deux parties. La première partie, elle est paisible. Raisonnement philosophique et théorie. يعني أن في la première partie ديال le chapitre 29 عندنا واحد la partie فيها الهدوء puisque كان كاكامبو plutôt Candide, Pangloss, Martin, Cacambo, le baron كانوا sur une barque يعني كانوا فوق واحد الباطو غاديين في داك حدا دوك لي كوت جنب دوك لي كوت دو لا بروبونتيد يعني جنب واحد الشاطئ ديال في لا تركي. فوالا جوسكو لا كانوا تيتذاكروا على دوك لي فيلوزوفي كاع دوك الافكار اللي دازوا كاع في الكتاب ديال كونديد ديال فولتير كونديد لوبتيميزم. تو دان كو وقع النظر ديالهم يعني زون ابيرسو كونيغوند اي لا فيي سور لي كوت. بقاو تيشوفوا كيفاش ولات كونيغوند elle était affreuse elle était très laide يعني ولات قبيحه في الشكل ديالها ما صافي ديك لابوطي ديالها مشات ما بقاتش كاع كاينه. ils étaient choqués surtout Candide qui l'aimait beaucoup وكان تيحلم بها بزاف وداكشي وكان يفولي ليبوزي مي لا elle est devenue vraiment affreuse vraiment laide. Même son frère le baron حتى هو il était choqué بلي شاف اختو في هذيك الحاله وكانت ولات بعدا اسكلاف هي ولا فيي يعني راهم خدامين يعني عبدات عند شي واحد سكي في كو كونديد بقى تيشوف بلي مشاو عندها هي ولا فيي. كونيغوند شافت كونديد قالت لي اسكو تو فا ميبوزي هذا انا. Candide le fond ديالو il ne voulait plus l'épouser parce qu'il était choqué de cette laideur يعني ديك الخيوبه ديالها elle était répugnante يعني خايبه بزاف mais il ne pouvait rien dire. Le frère ديالها باش سمع بان Candide il parlait de mariage ويقول له non tu peux pas épouser ma sœur nous sommes des aristocrates. هو لو فريغ دو كونيغوند سا بان هو براسو ولا متشرد ولا ما بقى عنده حتى حاجات زعما يعني ان كونديد ديجا بلي قبل بختو هي خايبه راه لاباس عليه مي لو فريغ دو كونيغوند بغى يدخل لهم في دوك الاعتقادات القديمه تاع الارستقراطيين لا ارستقراطي ما يجوش هذا كيفاش داروا غادي يصدعهم هما يهزوهم هما يديروا في واحد الباطو معطفين غادي لشي بلاد اخرى وما يقول ديو معكم هذا باش ما يبقاش مصدعهم بديك الافكار هنا وهنا بيان سور فولتير راه سوز انتوندو راه تي كريتيكي لا نوبليس يعني لا نوبليس واخا تصيبيه الارستقراط واخا تصيبيه ولا لو نوبل واخا تصيبيه ولا مزلوط باقي عنده ديك الافكار وديك الابهه الخاويه وداك الشيء دونك سكي في كو هنا رجع لا كريتيك دو لا نوبليس. دونك عندنا لا دوزيام بارتي قلنا هي فاش شافوا كونيغوند وهما يتشوكاو كونديد كونفرونتي على لا رياليتي ها دونك هنا عندنا اون كونفرونطاسيون افيك لا رياليتي عندنا لي زيسبيرونس اي لا رياليتي يعني كان كونديد عنده واحد لو فونتازم واحد لو غيف هو كونيغوند راك شفتو تيمشي من بلاد لبلاد يتسارع عليها باش يديروا تيتفكر على بوطي ديالها لا الي ديفون لوي كونيغوند راها قدامه مي الي plus la fille qu'il aimait. Ce qui fait cela lui a fait un choc, un vrai choc. يعني الواقع وداك الشيء اللي الاعتقادات ديالو كان بيناتهم واحد زعما مساحه كبيره يعني واحد بحر ديال الاختلاف. هنا Candide se rend compte que la philosophie de Pangloss est un échec et doit l'accepter difficilement يعني ان قد ما تيزيد يوقعوا ليه بحال هاد لي زيكسبيريونس وهو تيتاكد بان ديك لا فيلوزوفي اللي علمو لو ماتر ديالو بونغلوس فاشله يعني ما عندها حتى علاقه بالواقع. الواقع شيء وهاد الفلسفه شيء اخر. On passe maintenant au chapitre 30 d'une façon résumée. Donc هذوك le personnage مع كانديد مع لا فيي يتجمعوا كاملين مع كانديد وكونيغوند و مارتان كاكامبو اي تو. من بعد عادي يجيو عندهم جيروفلي مع باكيت
هما يتجمعوا كاملين ولكن خاصهم فين يعيشوا. دونك كونديد بقى ليه شويه تاع الفلوس من داكشي اللي كان جاب ديال ليلدوغادو، هو يشري واحد لا ميتيري، يعني واحد لا بتيت فيرم، وعاشوا فيها وكلشي. ولكن غادي يوقع عليهم عاوتاني مشكل، هو ان شي تيخدم شي جالس، وما ميمكنش عادي يبقاو مجامعين جروب قدو قداش وما ما تيخدموش، الفلوس تيتقادا وما غادي يصيبوا باش يعيشوا. و سكي في كو خاص اون سوليسيون. وسورتو عندنا كان بو هو اللي تيخدم شويه في ديك الارض، لا فيي تخدم في الدار. سكي في قالوا ما يمكنش شي يخدم شي ما يخدم، سي با بوسيبل، خاصنا ان سيغتان اكيليبر. الوغ كونديد ما يمكنش يصيب الحكمه يتسرع على شي سوليسيون عند الناس اللي دايرين به، لانهم كلهم متطرفين في الافكار ديالهم، شي ترو بيسيميست شي ترو اوبتيميست شي. سكي في كو مشى بان ليه واحد الناس حداهم، واحد لو فييون ميزولمون، بان ليه عنده تا هو ان بوتيت فيرم وعايشين تينتجوا الخضار وداكشي تيبيعوا، هذاك هو وولادو. كيف مشى باش يصيب عنده زعما الحكمه ولا ساجيس، لان ما صابهاش عند الناس اللي معاه. هو يمشي هو يسولو، هي هذه في هاد لا فوتو هذه، مشى تيقول ليه كيفاش عايشين نتوما، كيفاش تديروا، كيفاش يعني بغى يستافد. هو لو فييون ميزولمون ترك ميزولمون، هو يعطيه واحد الحكمه، هو يقول ليه il faut cultiver son jardin، يعني خاصك تخدموا، خاصكم تخدموا، لان لو travail est loin de nous l'ennui le besoin et le vice. يعني فاش نخدموا الخدمه تتبعد علينا الفقر لان تنربحوا الفلوس، فاش نخدموا تتبعد علينا الملل ان تنلهيو راسنا بالخدمه، تندوزوا الوقت في الخدمه، وتتبعد علينا داك لو فيس زعما الرذيله. ودونك سكي في ان ما تنبقاوش عندنا الوقت ولا التفكير ديالنا شي حوايج خايبه، تنشغلوا بالخدمه وتنفيدوا راسنا وانسي دو سويت. دونك سكي في كو كانديد رجع عند الجروب اللي عايش معاه، هو يقول لهم راه خاصنا صبت لكم الحل وداك الشيء. بدا ليه عاوتاني بونغلوس تي فيلوزوفي لي تي في داك لي بابياج ديالو داك لا راه حنا هذا، وكل ما جراش عليك لو بارون كل راه هذا، بدا لي في ديك ليستوار القديمه، ويقول لي اسكت اسكت صافي صافي، ما بقيتي لايق حتى حاجه، ما بقيتيش تفيد باي شيء. هذه لا بروميير فوا اللي كونديد عاد يقول لو ميتر ديالو، يقول الاستاذ ديالو اسكت راه ما هادشي الافكار ديالك ما لايقه حتى حاجه. وهو يقول لهم ها اللي خاص. يعني هنا بدا عندنا تطور ديال كونديد، انه بدا تيفكر حتى هو، بدا تيعرف كيفاش يفرض الشخصيه ديالو، يفرض الاراء ديالو، وهذا في حد ذاته تطور كبير بالنسبه لو بيرسوناج. سكي في كو قال لهم كل واحد غادي يخدم وغادي نبداو باش كيعرف كل واحد، يعني tout le monde va travailler et chacun va faire ce qu'il sait très bien faire. Par exemple, Cunégonde, elle connaît très bien la pâtisserie, donc elle a commencé à faire des gâteaux et à les vendre. Par exemple, جيروفلي هو تعرف داكشي د النجاره ولا منويزيي، باكيت تعرف ديك لا برودري يعني الطرز، بدات تطرز وتتبيع. يعني كل واحد فيهم شاف بيان سور على اكسبسيون دو بونغلوس تعرف عيهضر، تعرف عيهضر في الخوا. دونك بحال شي كالكا كي بارلا فيد والو عابر سون ريان دوني. دونك سكي في كو هاد لو جروب، هاد لا كوميونيتي هادي بدات تحس تتولي منتجه، ما بقاش مستهلكه. هذا هو لو سونس ديال القصه. هو خاص الواحد يكون تينتج، يكون تيدير شي حاجه لراسو بعدا والمجتمع ديالو. Donc, ce qui fait que la philosophie des Lumières, il nous enseigne que dans un monde imparfait, capricieux et livré au hasard, l'homme doit se libérer en prenant son destin en main, sans nier les injustices. يعني في هذا le monde اللي هو imparfait, le monde اللي فيه الخيب والزين، فيه الصعوبات وفيه كل شيء، خاصنا مع ذلك نكونوا بعدا متحررين في التفكير ديالنا، ماشي بحال الكونديد كان مسيطر عليه ديك الفكره ديك الفلسفه ديال بونغلوس، وهي فلسفه خاويه. دونك خاص واحد يتحرر في التفكير ديالو، يتحرر في الشخصيه ديالو باش يمكن ليه يواجه المجتمع. ورغم المجتمع ماشي تا هو سهل، ولكن هذا هو المشكل، خاص يعرف ان المجتمع ماشي سهل باش يواجهه، ولكن بالعمل وبالتفكير الحر.
Donc avant de terminer, عندنا هنا des questions. Quelle est la morale de ce conte philosophique? هو أن il faut travailler pour éloigner de nous le vice, le besoin et on a dit l'ennui, le vice et le besoin. Y a-t-il une réelle évolution depuis le début du conte? Bien sûr, il y a une évolution. Par exemple, dans le cas de Candide, Candide, il a commencé à penser par lui-même. ما بقاش تيتسنى الآخرين يفكروا ليه اش يدير واش ما يدير. Donc, du garçon simple et naïf, il est devenu un homme très intelligent et qui cherche la sagesse là où il y en a une sagesse. Là où il y a une sagesse, par exemple. Où la fin de ce conte est-elle optimiste? Oui, elle est optimiste. Elle est optimiste puisque tous les personnages qu'on a dans le chapitre 30, ils sont devenus des personnages productifs, utiles. Et ça, c'est le plus important. ماشي بقى واحد متكي على واحد معيشو هذا بحال كينيغون كانت تعيشي من ديك الوضعية فين كانت يلوحها واحد من واحد نو دابا ولات تخدم وتربح حتى هي فلوس وتعرق وتفشقها باش تربح الفلوس. Donc, en quoi c'est... Mais ici, on peut dire que la fin est optimiste, c'est vrai, avant de passer à l'autre question. Il est optimiste, mais c'est un optimisme, je dirais, raisonnable. يعني واحد التفاؤل عقلاني ماشي تفاؤل هبيل بحال ديال بونغلوس. En quoi cette fin constitue-t-elle un apologue? Un apologue, c'est un récit argumentatif qui comporte une sagesse à la fin. C'est-à-dire, واحد القصة تتكون بحال فيها بحال شي des événements اللي يكونوا comme des preuves بأن ديال واحد الفكرة وفي الآخر باش يعطينا واحد العبرة تقول لنا ها انتم واش وريت لكم دونك هاد العبرة راها معقولة. Voilà, je vous rappelle, n'oubliez pas de me laisser des commentaires et de liker la vidéo ainsi que de vous abonner si, pour bien sûr encourager la chaîne continue à exister. Donc, في الأخير بغيت نقول لكم بأن le français avec Nadia Wiss, la chaîne est devenue le français avec Nadia Wiss. Quand le français avec Mixotitus ou l'aide d'abord le français avec Nadia Wiss. Alors n'oubliez pas et à la prochaine vidéo. À bientôt.